التأجيل بيقتل الفرص. ببساطة أنت لما بتلاقي كثير أشخاص بيكون عندهم أفكار عظيمة، بيكونوا عم يحكوا فيها وعم يحاولوا يشتغلوا على حالهم، ببساطة لما بتقول لها طب okay ليه ما بدأت؟ بقول لك عم بستنى الوقت المناسب. أنت لما بتكون حاطط ببالك فكرة التأجيل ولحتى تكتمل الصورة، حتى يصير عندي مؤهلات لحتى أبدأ، هذا الكلام حيقطع كثير عليك فرص كبيرة، حيأخر بداياتك. لمجرد إنك أنت تكون حاطط بالك فكرة معينة وأنت صرت فينا نقول بإمكانيات ماشي حالها، تمام، ابدأ بالتنفيذ. دائما تأخير البداية بيرجع عليك إما بقتل الهمة أو ما بيقعد عندك الرغبة الكافية لهذا الشيء، وبتلاقي بلشت الناس تتزاحم عليك. أغلبية الأفكار اللي الناس بتطمح فيها أو بتحلم فيها بتلاقيها بالمقابر. ليش؟ لأنه هذا الشخص ما بدأ، هذا الشخص كان حاطط بباله أحلام وقاعد عم يسوف ويأجل ولبعدين لسه ماني جاهز وهكذا. لذلك ببساطة لما أنت بتاخذ قرار بدك تعمل شيء ابدأ.